أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاق يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. ما شاء الله. يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. ما شاء الله. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. سبحان الله. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب. ما شاء الله. الله الله. وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. سبحان الله. الله أكبر. ما شاء الله عليك. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. سبحان الله. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون لكم فيها فاكهة كثيرة. سبحان الله. الله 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 يخليك يا سيدي. حلو جميل. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. سبحان الله. بسم الله
نعم يا سيدي. الله أكبر. ادخل ما شاء الله. الله. في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها الله ما شاء الله. فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة. سبحان الله. ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. الله. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت. ما شاء الله. وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. ما شاء الله. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. سبحان الله. إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم.